اهلا وسهلا بكل الافلام. جايب لكم النهارده فيلم مغامره جميل جدا، بس يا ريت قبل ما نبدا لو انت مش مشترك في القناه ما تنساش تشترك واعمل لنا لايك لو عجبك الفيديو عشان اللايك بيدعم. بيبتدي بقى فيلمنا النهارده كده مع واحد اسمه باي، وبيكون قاعد مع كاتب ومؤلف قصص وروايات، وبنعرف ان الكاتب ده كان رايح له لان باي عاش مغامره غريبه جدا وان هو كان عايز يسمعها منه عشان يكتبها كقصه. المهم بيقعد باي يحكي له قصته من ساعه ما اتولد تقريبا، وبيحكي له كده لما كان صغير في المدرسه اصحابه بيتريقوا عليه بسبب اسمه، لان اسمه طبعا كان بيستن موليتور باتل. يعني هو غير ان الاسم غريب وكبير اصلا، فهو كان اسم حمام سباحه في باريس. المهم ان احنا بنعرف ان عمه كان سباح كبير وانه دايما كان بيعلمه العوم، وعمه ده كان معجب قوي بحمام السباحه اللي في باريس، فربنا يجازيه كده راح وقال لابو باي انت اول ما تخلف ولد هتسميه بيستن مولتور باتل. بس طبعا عشان صحابه ما يقعدوش يتريقوا عليه غير اسمه وخلى الناس تنتهله بباي. المهم بقى ان احنا بنعرف ان باي كان من عيله هنديه، وان باباه عنده حديقه حيوانات في المدينه كده، وان باباه ما كانش ليه ديانه وكان معتمد على العلم بس، اللي هو ملحد يعني من الاخر. المهم بيحكي لنا باي انه فضل هندوسي لحد ما في يوم وهو ماشي شاف كنيسه فدخلها وابتدى يتعرف على المسيحيه وحبها فبقى مسيحي. وفي يوم تاني وهو ماشي قدام جامع سمع صوت الاذان وهو بيأذن، فطبعا عجبه جدا الصوت ودخل الجامع وساعتها حب قوي الاسلام وبقى مسلم. المهم بقى ان احنا بنعرف ان هو كان معتبر نفسه هندوسي ومسلم ومسيحي كل ده في نفس الوقت، اللي هو كان بيصلي حتى كل صلوات. وباي كمان كان بيحب النمر قوي اللي عندهم في حديقه الحيوانات، وانه كمان كان فاكره صاحبه وانه حيوان أليف. بس على طول بابا شافه بسرعه ولحقه وفهمه ان الحيوانات دي مفترسه عمرها ما هتكون صديقته. المهم بقى بيكبر باي وبيتفاجئ في مره كده ان بابا عايز يبيع حديقه الحيوانات وياخد كل الحيوانات اللي في الحديقه ويهجرهم كلهم لامريكا عشان يعيشوا هناك. فطبعا اتكسر قلب باي وزعل جدا بس مش عشان الحيوانات يعني هتمشي، لا، لانه كان بيحب واحده في المدينه بس كده خلاص مش هيقدر انه يشوفها تاني لما يسافر. المهم انهم بعديها ركبوا السفينه اللي رايحه لامريكا وكان معاهم كل الحيوانات. وهنا بقى بتبتدي المغامره اللي عاشها باي. وبيحكي باي ان في يوم من الايام وهم نايمين سمع صوت عاصفه كبيره قوي، فطلع بقى بسرعه عشان يشوف فيه ايه، وكان فرحان قوي بمنظر المطر والعاصفه كده لحد ما شاف انذار السفينه ففهم ان في خطر بيحصل، وراح بسرعه عشان يحذر مامته وباباه واخوه. بس اصلا على بال ما كان راح لهم السفينه كانت بتغرق خلاص والميه دخلتها من كل حته، وكمان غرقت الدور اللي اهله كانوا نايمين فيه. ولما باي طلع بيبص لقى كل الحيوانات طلعت من قفصها وبقت في كل حته في السفينه. المهم بقى ان الطاقم اللي على السفينه فضلوا يقولوا له يركب على المركب عشان ينقذوه وادوا له لايف جاكيت، بس طبعا باي كان عمال يترجاهم انهم يروحوا ينقذوا اهله، بس للاسف ما كانش في وقت لكده ويا دوب يلحقوا ينقذوا نفسهم. المهم انهم بيرموه بعديها على المركب، وبيتفاجئ كمان ان في حمار وحشي نط كمان على المركب، فساعتها الحبال بتاعه المركب بتتقطع بقى والمركب بتنزل مره واحده وبتبعد عن السفينه خالص، وبتفضل بقى الموج بتودي وتجيب في المركب وتقلب فيها لحد ما بتبعد نهائي عن السفينه. وباي بقى بيبقى لوحده مع الحمار الوحش، بس فجاه بيلاقي في حد بيغرق جنبه كده، ولما بيجي يساعده بيتفاجئ ان هو بينقذ النمر، فبيتسرع كده وبيخاف وبينط بسرعه في البحر وبيسيب له المركب خالص باللي فيها. وبيتفاجئ بعديها كده باسماك قرش صغيره حواليه، فبيضطر انه يرجع تاني للمركب. بس بقى طبعا بيفضل على نهايه المركب كده بعيد عن النمر لانه طبعا خايف منه. وطبعا الليله دي بيبقى حزين جدا وعمال يعيط ويكلم باباه ومامته. وبتعدي الليله دي وبيجي الصبح والبحر بيكون هادي خالص، وبيكون باي قاعد على عوامه كده في نهايه المركب، واول ما بيلاقي النمر بقى استخبى بيحاول يرجع تاني للمركب، ولسه بيقعد بيتفاجئ كمان انها ما جاتش على قد النمر بس انما في كمان ضبع في المكان. المهم بيتخض طبعا باي وبيفضل يبعد فيه كده لحد ما بيروح يركب على عوامته تاني، والضبع طبعا ما بيكونش عارف يوصل. المهم ساعتها بيشوف باي ان في قرد قاعد فوق حبه موز كده عايمين على البحر، فطبعا بيقول باي هي جت عليك يعني اما انقذك انت كمان بالمره. وبيجي الليل بقى وبيلاقي الضبع طلع وفضل يهجم على الحمار الوحشي عشان طبعا بيبقى جعان، لكن بيفضل باي يصرخ ويمنعه لحد ما قتله وكله. المهم بيجي تاني يوم وبيفضل باي يدور في المركب على اي حاجه يستفاد بيها، بيلاقي عوامات كتير كده فبيربطهم لحد ما بيعمل عوامه كبيره، بس بيتفاجئ برضه ان الضبع طلع وفضل يهجم على القرد لحد برضه ما بيقتله وبيطلع كمان النمر وبيهجم على الحمار اللي كان ميت ده وبيفضل ياكل فيه هو كمان. فبيرمي طبعا باي العوامه بسرعه في البحر وبينزل وراها، وبيفضل بقى قاعد فيها لحد ما بيجوع كده، فبيقرر انه يرجع للمركب تاني عشان يشوف فيها ايه اكل ياكله. وفعلا بيلاقي اكل فبياخد كل الاكل اللي موجود وبيشيله في العوامه بتاعته. ولما بيشوفوا النمر بيفضل يهاجم فيه كده ولكنه مش بيقدر يوصل له، وساعتها بيشوف باي فار فبيرميه على طول للنمر وبيجري هو من على المركب. وبيجي بقى اليوم اللي بعده بيلاقي كتاب كده في المركب بيتكلم عن النجاه في البحر، وبيفتح بقى الكتاب وبيحاول كده يعمل زي اللي مكتوب في الكتاب بالظبط، زي انه ما يشربش من ميه البحر ويحاول انه يجمع ميه الامطار وهكذا يعني. وبتجيله فكره بقى انه يهز المركب كده يمين وشمال
عشان يحسس النمر بدوار البحر ويشتته، وفعلا بيعمل كده، وبعديها بيطلع للنمر وبيزعق له على اساس انه كده بيخوفه يعني، وبيقول له ان هناك هيبقى مكان النمر وهنا مكانه، بس النمر بيروح معلم على وشه كده وموقعه في الارض. المهم بيفكر بعديها ان لو النمر جاع مفيش اي حاجه هتمنعه انه ينزل الميه ويهجم على باي، وخصوصا ان النمور اصلا بتعرف تعوم. فبيفكر باي بقى فكره ذكيه كده وبيخاف على نفسه ويقول لا انا ابدا اصطاد له سمك بنفسي واقدمه له بدل ما هو ياكلني، ولكنه بيلاقي ان النمر سبقه وبدا فعلا ينزل بنفسه الميه عشان يصطاد من السمك اللي شايفه في البحر، بس بيبص فجاه بيلاقيه جاي ناحيته كده، فبيرجع باي بسرعه للمركب وبيسيب النمر في الميه. ولكن بعد فتره كده بيصعب عليه النمر، فبيروح وبيحط له خشب كده عشان النمر يقدر يطلع عليه للمركبه، وبيسيب له المركب خالص وبينزل هو العوام، وفعلا بيقدر يصطاد سمك وبيديه للنمر. وبيجي الليل وبيكون باي مبهور طبعا بالمنظر اللي حواليه، بس فجاه بيطلع حوت كبير وبينط كده من فوقيه وبينزل للميه تاني، وطبعا بيكون وقع كل الاكل بتاع باي وبهدل الدنيا خالص. وبيجي بقى تاني يوم وبيبقى باي واقف على المركب وبيتفاجئ بمجموعه كبيره قوي من الاسماك بتترمي عليه، ودي بتكون اسماك بتنط فوق الميه وهي بتعوم، فبيتجمع منها طبعا عدد كبير قوي فوق المركب. وبيفرح باي جدا لانه كده مش هيضطر انه يصطاد سمك تاني للنمر لحد ما يخلص الكميه اللي عنده. المهم ان هو بيلاقيه هياخد سمكه كبيره كده، فبيفضل بقى يخوفه ويهدده عشان ما ياخدهاش وياخدها هو، وفعلا بيقدر باي انه ياخد السمكه الكبيره وبيسيب للنمر باقي السمك الصغير اللي عنده. وبعديها بقى بتجيله فكره عشان يعرف يتواصل مع النمر عشان طبعا يخليه يسمع كلامه كانه المدرب بتاعه. المهم ان باي بيحاول كده يروض في النمر لحد ما فعلا بينجح، وبيقدر بقى انه يتعايش مع النمر احسن من الاول. وبيقول باي انه مش حاسس انه وحيد بوجود النمر ده، وانه لو لا طبعا كان مات من زمان لانه بيضطر يكون مصحصح دايما، وده بسبب خوفه من النمر، وانه صيده للسمك وتجميع اكل للنمر ده مخلي ليه هدف في الحياه. المهم بيتفاجئ بعديها بسفينه جايه من بعيد كده، فبيفرح طبعا وبيحس ان خلاص اخيرا هيتم انقاذه، بس للاسف بيفضل يبعت لهم اشارات وهم ولا هنا ومحدش بيجي ينقذه. وبعديها بقى بتحصل عاصفه كبيره وبتفضل بقى تودي في المركب يمين وشمال والدنيا بتبهدلها خالص. ولكن ساعتها بيلاحظ باي ان النمر خايف، فبيفضل بقى باي يعيط ويصرخ لربنا ويترجى انه ما ياخدش النمر ده زي ما خد اهله، لان خلاص النمر ده بقى هو كل اللي ليه دلوقتي. وبعد بقى ما العاصفه بتخلص خالص بيشوف باي ان النمر تعب خالص وما بقاش فعلا قادر يتحرك، فبيزعل طبعا عليه باي جدا وبيروح كده وبيحط دماغه على رجله ومش بيكون خايف منه نهائي. المهم بينام باي بعدها، ولما بيصحى بيلاقي ان فوقيه ظل، فبيقوم وبيتفاجئ انه وصل لجزيره اخيرا، وبيفضل بقى ياكل من العشب بتاعها اللي في الارض وبيبقى طعمه عاجبه جدا. وبيدخل بعديها عشان يشوف ايه الدنيا في الجزيره دي، بس للاسف مش بيلاقي بشر خالص، وبيلاقي ان الجزيره مليانه من الكائنات دي. وبيلاقي قدامه بقى بركه ميه عذبه كده، فبينزل على طول بقى وبيستحمى فيها وبيشرب منها وبيبقى فرحان على الاخر. وبيفضل النمر بقى طبعا ياكل من الحيوانات دي، بس بيتفاجئ باي بالليل ان البركه دي ميتها اتحولت لحمض وبقت بتاكل اي سمك فيها. وبيتفاجئ كمان بورده، ولما بيفتحها بيبص جواها بيلاقي ضرس انسان، فبيخاف جدا من الجزيره دي وبيسميها الجزيره اكله اللحوم. حتى النمر بيخاف منها وبيفضل قاعد في المركب كده، فبيضطر بعديها بقى انه يسيب الجزيره دي ويروح يكمل محاولاته انه يوصل لاي شط تاني. وفعلا بيلاقي نفسه وصل لشط في الساحل المكسيكي، ولكنه بقى اول ما بيوصل للشط ده بيقع بقى على الرمله ومش بيحس بنفسه نهائي. بس شاف بعديها النمر راح ناحيه الغابه وسابه ومشي ودخل فيها، فطبعا لما بيشوف كده باي بيحزن جدا لانه خلاص مش هيشوف النمر تاني، وهو حتى ما قدرش انه يودعه، وبيبقى مستغرب جدا وبيقول ده حتى النمر ما بصش وراه ليا قبل ما يمشي. المهم بتيجي ناس وبتنقذ باي وبينقلوه على المستشفى، وبييجوا بقى الشرطه عشان يحققوا معاه في موضوع غرق السفينه ده، وبيبدا فعلا يحكي لهم اللي حصل معاه، بس هم طبعا مش بيصدقوه، فبيضطر بقى انه يحكي لهم قصه تانية منطقيه شويه كده عشان يصدقوه. وفي الاخر بقى الكاتب بيصدقه وبيفضل القصه اللي فيها النمر، وبيقول له باي ان فعلا ده حصل، وبيكتب فعلا الكاتب قصه باي ومغامراته اللي ما تتصدقش مع النمر ده. وبكده بيكون فيلمنا خلص، ويا ريت لو عجبك الفيلم ما تنساش تعمل لنا لايك، ولو انت لسه ما اشتركتش في القناه اعمل لنا اشتراك وفعل زر الجرس عشان تتابع كل جديد. وطبعا مش محتاج اقول لكم ان اللي كتب السكريبت ده واللي منتج الفيديو واللي كمان سجل اخوكم ايمن اللي هو انا يعني.